المتعاص في مصر السيسي. ايلون ماسك النهارده سخر منه فعليا. وات هي سيد، المتخلف ده بيقول ايه؟ ايلون ماسك تغريده شاهدها 8 مليون و300 الف، ويقرر تحذير الشعب المصري باستخدام الصومال كمثال رئيس لدولة فاشلة لم تتمكن من فعل أي شيء صحيح لأكثر من 30 سنة حتى الآن. الله يلعن السيسي في كل كتاب ويرينا فيه آية. إن مصر لن تقبل قيام عناصر يمنية بقصف الأراضي السعودية بالصواريخ البالستيكية. يا حلاوة، يا حلاوة الحلاوة، الراجل ده بيقول كلام يصعب على أمثالي فهمه. بيقول إيه؟ من أمن وسلامة المواطن الإسرائيلي جنبا إلى جنب. كده طمنتني. مع أمن وسلامة المواطن الإسرائيلي. ده كده قلقتني. بنحبك يا معاص. عاوز أسألك سؤال بقى، أنت عاوز السيسي يقعد ليه؟ بيعلنا المرتبات يا حاج بهجت، بيخفض الأسعار. مش عارف هبدأ منين. لحمة ب 200 جنيه يا عم بقى. لحمة النهارده الحد الأدنى 300، ممكن بالعظم 240 250 230. وهتعملوا ايه يا رجاله؟ انا عايز ارجع اغني تاني. لا احنا عايزين نرجع مصر. لحمة ب 200 جنيه يا عم بقى. وبغني هناك بقى. وتوصل معاك لحد 400 و420. اللحمة وبيخفض لنا الأسعار ويرفع لنا مرتباتكم. ما هو حظابط ده، أنا نسيت. ده أنت حظابط نسيت يا ابن أنا عايز أرجع اسكندرية وأطبع أول كتاب ليا اللي جمعته في الرحلة دي وأسميه التجربة المكسيكية. رجالتكم ولادكم وأسودكم وأبطالكم لما راحوا اتدربوا على بعض القطع البحرية ما بتتدرب عليها في بلدها، بلد الإنتاج، بلد التصنيع، فأنت بتروح. مفيش ضابط في الجيش المصري بيترقى إلا لما بيجي ياخد دورة في أمريكا يا ابن المرة. مش عشان يعلموه القتال، عشان يجندوه يا يبقى خاين. شايفين دمهم دول ممكن نخونهم ولا ايه؟ احنا كنا بندخل الفلسطينيين بفلوسهم شاحنات او اكل وشرب وبقاله. انت اللي رحت هديت الانفاق دي وغرقتها، وطلع قائد الجيش الثاني المصري في عزك يقول الكلام ده. فاكره؟ ازاي بتكتشفوا هذه الانفاق؟ هل في مثلا اقمار صناعيه؟ إن هنا في نفق، أكتشف، أتأكد، أجيب المعدات هنا. وفي الاخر طلع محامي اسرائيل قدام محكمة العدل الدولية او الجناية الدولية بيعترف عليك ان انت اللي محاصر الغزاويين. من أمن وسلامة المواطن الإسرائيلي جنبا إلى جنب مع أمن وسلامة المواطن الإسرائيلي. خلينا نستعرض كده جزء من جرائم السيسي من آخر محطة، وهو التقرير اللي طلعته مؤسسة سيناء لحقوق الإنسان، إنها اكتشفت مقابر جماعية قام بها جنود المجرم عبد الفتاح السيسي في حق الشعب المصري العظيم. طب والله احنا لو قوتنا ضعيفة، لو احنا لكانت إسرائيل عملت اللي عملته في سوريا. أنا بحلف بالله على الهوى. ولا ليس لهم في القتال، وأولهم كبيرهم قصير القامة القزم الملعون ابن المرة الممحوط. السيسي عدو الله ابن قلب الكافر. ده أمر ما يرضيش ربنا، واللي ما يرضيش ربنا إحنا هنبقى موجودين معاه بندعمه بيده. كان رئيس لواء ورئيس المنطقة الغربية، وعينوه وزير رئيس المخابرات في الجيش المصري، وعينوه وزيرا للدفاع يا ابن قلب منك ليه. وعندما تحدث عن السلاح أطلق على الصواريخ البلاستيكية، مع انها اسمها بلاستية. إن مصر لن تقبل قيام عناصر يمنية بقصف الأراضي السعودية بالصواريخ البالستيكية. إن مصر لن تقبل ذلك. أهلا وسهلا بيكم في بث جديد وحلقة جديدة. تحدي العبيد المناكيد، ازاي نلعب فيهم. تلك الجيوش التي تستعرض بالأسلحة
وبالصواريخ وبالدبابات في العروض الوطنية في كل عام، لا تخرجوها بعد ذلك. يعني راجل رئيس مخابرات يا ابن وزيرا للدفاع، رئيس منطقة عسكرية، رئيس مخابرات عسكرية، رئيس دولة بعد كده يا ابني منك ليه، ومش عارف يفرق ما بين بلاستيك قديم للبيع والصواريخ يا ابن المرة منك ليه. إن مصر لن تقبل قيام عناصر يمنية بقصف الأراضي السعودية بالصواريخ البالستيكية. إن كان في قلوبكم ذرة من خجل لا تخرجوا أسلحتكم بعد اليوم في العروض الوطنية في كل عام، إياكم أن تخرجوها. لكن مش هيصل بيه إنه يستعد إنه يضربك بغاز وقنابل وخرطوش، حد يموت أو حد يحصل له حاجة في عينيه يتحكم الضابط أحمد. لا، مش هيحصل خلاص. العدو الوحيد للبلد دي هو السيسي. السيسي اللي انت ما تعرفش هو خطته ايه البلد دي، هو ماشي يسلمها ويدمر كل ما فيها بكل قوة وبكل ما أوتي من جهل وغباوة. تم تزويد هذا الجيش العظيم من كل شيء، أعظم شيء أمنك وسلامتك مسؤول عنها القائد الأعلى للقوات المسلحة والجيش المصري العظيم. الجيش المصري جيش ايه يا ابن إذا كان كبيرهم يا ابن امبارح قاعد وسط العيال بتوعه الكتاكيت الصغننه اللي لسه فاقسه من البيض وقاعد في قفص سجاد. كل اللي بيتآمر بيتعمل والخداع اللي بيتعمل ما بنخافش منه، مش عشان احنا اقوياء فقط، لا، عشان احنا عارفين ان احنا لنا سند كبير، السند الاكبر في الوجود كله. عدو مصر الاول هو الرجل الذي يحكمها، عبد الفتاح سعيد حسين خليل السيسي. اللي بيعمل حاجه غلط بيخاف، لأنه بيبقى جواه حاجة بتقول له إن ممكن تتحاسب على ده. مش لسه بتقول ما حدش يقدر يقرب مننا؟ الخمنائي بتاع إيران عامل صلاة جمعة بكل قادة الجيش وقادة الدولة في مكان مكشوف وهو في حالة حرب مع إسرائيل، وطيارة F-35 تضربه الصاروخ تشيله هو والقادة بتوعه من على وجه الأرض. الهجوم الإسرائيلي الواسع والكبير الذي استهدف النظام الإيراني، استهدف إيران وكبار قادته العسكريين وعلماءه وقواعد عسكرية ومنشآت نووية، جعل الأنظار تتجه نحو طبيعة الرد الإيراني. سنقدم ردا عاقلا وصارما للكيان المحتل. سنقدم ردا عاقلا وصارما للكيان المحتل. هنا يا ابن قائد، فرق بين قائد وقائد، الفرق بين جيش وجيش، الفرق بين دولة ودولة، الفرق بين مواطن ومواطن يا ولاد دين. الجيش في كل مكان شايف كل حاجة، شايف كل حاجة. يا ابن الوليد، يا ابن الوليد، ألا سيف تؤجره؟ فإن أسيافنا قد أصبحت خشبة. الشعب ينطبق عليه المثل الشعبي، رايح فين يا فقر؟ قال لك رايح لناس عارفهم. قال له دول ماتوا يا فقر، قال لك رايح لخلايفهم. عندنا كنوز مدفونة في الأرض. بقول لك عم بهجت محتاج $200 لوجه الله. عدي على متحف السيسي، خش هناك واقف جنب أي تمثال. عايزة اللي يطلعها، لأن ده عوائد لينا، فلوس لينا، دخل لينا، مدفون في الأرض. الله يا ابن لعن أبوك. انا معايا صحفيه هتعمل معاك لقاء صحفي كده على السريع. طب اوكي يلا بسرعه. اهو يا استهانه. ابعت له فورا واحد سيادة وواحد انا اللي هحاسبك حساب مستقبل، ان ما كانش على مستوى المسؤوليه ما يروحش. دلوقتي حضرتك في البدايه حابه استفسر من حضرتك ايه بالظبط طبيعه دراسات حضرتك وايه السر وراء ان حضرتك ترجع في التوقيت ده بالذات؟ شويه صور شويه بتاع وبان ان احنا
دولة منتهكة ودولة مخلوعة على امرأة ودولة على راسها واضحة غير مقبول. أنا بقولها، أنا وزير خارجية وهسمع الكلام اللي أنا بقوله. لسه قعر الزبالة ما جابش آخره. بقى يا فندم من ساعة ما هج من البلد وسافر ما شفناهوش غير مرتين عدد. مرة أولانية لما خد ورث أمه الله يرحمه، والمرة التانية لما رجع يسرق خاله. من قفاه ودخل على بابه ويتكتب ويتجاب الشرطة، والراجل ده اتحرش بالسفارة أي صورة مجرد يلمسه. منه سرق حصر الجامع وبعت له فلوس عشان يطفح بيت. كشف عنها التسريب جديد لحرامي السجاد بيهدد فيه المعارضين بالخارج بالقبض عليهم والتنكيل بيهم. تقولوا احنا الدبلوماسية واحنا نشتغل بطانية؟ لا، دي مش بطانية. قلت لك ان ده لا وزير خارجيه ولا دي بلد ولا دول اشكال ضاله كلها. ده وزير خارجيه. هو اتحرش بالسفارة أي صورة مجرد يلمسه. غني معايا وقول ويايا الله حي وعمو بهجت جاي في الارض المزروعه هيحط في سلمان والسيسي احلاها زعزوعه يا ولاد ومعاهم الواد ابن زايد ابن الشر. اكتر من 30 مليون تحت خط الفقر. الرقم ده غير صحيح على الاطلاق. ده معلش انت خارج اصلك من المطار كفران وعرقان، العربيه مستنيانا على اول الشارع عشان ننعنش في التكييف. ماشي. انا عاوزك تقول للناس ايه اللي عمله السيسي حلو عشان كده انت عاوزه يكمل. اتفضل. عمل كل حاجه حلوه. المتحف المصري عمل متحف ايه يا عيل؟ هي امك لما بتنزل تجيب الخضار بتجيبه من المتحف يا ابن الواطي. والله يا جدع حسابك قلما يجود الزمان بمثل هؤلاء الرجال. كمل يا بطل. شعب 120 مليون بيعاني الجوع والحاجه والفاقه وسوء التعليم والصحه والكرامه والعزه، وتقول لي عمل لك المتحف؟ ده انت عيل صحيح. الله عليك يا بحر العلم. طب بقول لك ايه، انا في بهمتين اتسموا الاسبوع اللي فات، ما تشوف لي مين اللي سموهم وليك الحلاوي واني حراد الاسياد. سيسي ماله؟ سيسي ماله؟ بنى المصري عطلنا البريه جديده. السيسي بنى المصر. بنى المصر. انت منين يا حبيبي؟ انا من القاهره. عندك شقه في العاصمه الاداريه؟ لا. امك عندها شقه في العاصمه الاداريه؟ لا برضه. عمك عنده عشه في العاصمه الاداريه؟ لا. ده لقطه ده هاته عشان نكمل مجموعه التخلف اللي احنا فيه. دفاتر قديمه يا جماعه، مش عايز افتح دفاتر قديمه. بقول اللي بيقول النهارده مش عاجبني راس الحكمه والحريه والديمقراطيه وحقوق الانسان والكلام الفارغ. حقوق ايه؟ مش هاكل. لا اكيد الصوت ده مش من هنا، إذ ربما مسلسل اذاعي ولا تلفزيوني. الصورة دي مش تديك الأمل؟ انا لابس فرنة مخططة برضه. الصورة دي مش تديك أمل إنك مهما كنت عجلاتي أو بتاع بليلة يوما ما ممكن تحكم مصر. بص عشان انا يعني طالما التيشيرتات المخططة بتخلينا نحكم مصر، ده احنا نخطط جديدنا كمان. كنت رئيس عمليات لواء في السلوم وقاعد بعمل شغل على خريطة، ودخل رئيس أركان اللواء ومش هذكر اسمه عشان يعني عليا وانا في المرسم، فالاستيكه بتاعتي كان فيها دبوسين، وكان جنب مني الضباط اللي بتشتغل معايا والرسام اللي بيشتغل معايا، فدخل قال مين النتن اللي حطت الدبوس في الاستيكه؟ ايه يا سيد ايه؟ نفس الفلنة عفن. لغايه امتى يا ولاد هتضيعونا؟ الغاز المسروق من مصر ها هي إسرائيل تصدره لتحكم الحصار على مصر غازا ومياها. ويح العروبة، كان الكون مسرحها فأصبحت تتوارى في زواياه. أي حد يقول لك إنه الغاز بتاعنا أو الكهرباء بتاعتنا أو المستشفيات بتاعتنا المحبس بتاعها في إسرائيل، على طول تاخده توديه مستشفى. ويخرج نتنياهو يتعلل أنه لن يستطيع الحديث عن التفاصيل الأمنية شديدة الحساسية. أي حد يقول لك إن إحنا فرطنا في أمن الطاقة وديه مستشفى. تظنون من أين جاءت إسرائيل بالنفط؟ هل إسرائيل تمتلك النفط؟ لا والله. هل أمريكا تمتلك النفط؟ لا والله.
نحن نقصف بنفط العرب والمسلمين. اي حد يهبد اي هبده في موضوع الغاز ده انا بقول لحضرتك على الهوا اهو، وديه مستشفى فورا يتعالج. نتنياهو. هذه الصفقة مع الأمريكان هي لها أبعاد استراتيجيية وغاز مع مصر. أنا صدقت على الصفقة مع مصر بعد أن أمنت الأمور الأمنية والحيوية لدولة إسرائيل. أي حد يقول لك إنه الغاز بتاعنا أو الكهرباء بتاعتنا أو المستشفيات بتاعتنا المحبس بتاعها في إسرائيل، على طول تاخده توديه مستشفى. يا أيها السمسار، يا أيها المحتال، يا أيها المرتد، موعدكم سقر. هذه الصفقة تقوي بشكل كبير مكانة إسرائيل كدولة عظمى في الطاقة، وتحافظ على استقرار المنطقة، وتشجع شركات أخرى للاستثمار في البحث عن الغاز والاقتصاد في إسرائيل. أما يقول لك إنه الكهرباء بتاعتنا جايه من إسرائيل ولا إسرائيل ماسكة المحبس في إيدها، مجنون. بل والله شاهت وجوهكم، شاهت وجوهكم يا حكام أمتنا. ازاي وانا عندي انتاج وعندي 4 سفن واقفين بيدوني 2 مليار و700 مليون قدم غاز يوميا. اسرائيل لو ما بعتلكش الغاز هتتنفخ فيه، مش قادر اقول هتلبسه، هتتنفخ بذلك الغاز، وانت بتشتريه باعلى سعر وبتحل مشكله وجوديه وبتحقق اكبر مدخول لميزانيه جيش الاحتلال في تاريخه. حد يمسك يعني يضغط علينا؟ سيادة وزير هيجاوب والله. نرى الجبن في وجوهكم، نرى الخيانة في وجوهكم، نرى الذل في وجوهكم. وقف الخلق يسألون جميعا جيشكم فين، واللي عبروا حرروها خلصوا ولا مكملين، واحنا لما عيالنا تكبر نحكي عنكم ولا هنكون مكسورين. التاريخ هيقول حفظتم ولا كنتم ضياعين. فيديو لسفينة عسكرية ترفع علم إسرائيل وتعبر قناة السويس يشعل الجدل من جديد في مصر. جيشنا تاج على راسنا لما يصون ترابنا، يحمي أعراض البنات في السجون، ينصف شبابنا، ينسى أطماع السياسة وإيديه تبعد عن رقابنا، دباباته تلف بوزها للصهاينة المعتادين. جيشنا فين؟ هذه الصفقة تقوي بشكل كبير مكانة إسرائيل كدولة عظمى في الطاقة. أنا إن قدر الإله مماتي هتجيبوا حقي ولا هتحكموا القتيل؟ شعبكوا أولى بسلاحكوا ولا خاين بعد ظهوركوا لإسرائيل؟ تحموا شعب بيحترمكم ولا صفقات العميل؟ راسنا نرفعها في حضوركم ولا نمشي منكسين؟ جيشنا فين؟ الموضوع ده لن أسمح بيه، وأنا جبنا معدات هندسية تكفي ان انا انزل على القرى دي وابيد واشيل كل الكلام دوت بالمعدات الهندسيه. امن العدل البياده تحتكر كل الساحات. جيشنا بيصون السياده ولا شركه تشطيبات؟ حامي ظهر الدكتاتور ولا جيش النصر مات؟ الرخيص خان الامانه وانتوا لسه مطنشين. جيشنا فين؟ مصر ستدعو مجلس الأمن لمحاولة التدخل لكي توقف هذا العمل الخطير. أثيوبيا بتهدد وتسحب منا شريان الحياة. إيه اللي باقي عشان تهدوا اللي باع لهم المياه؟ واللي زعلان على الرخيص يتفلق يرحل معاه. عار عليكم الكل يحيى ومصر تعطش بالسنين. جيشنا فين؟ מורסי האסלאמיסט, השארתי את זה לפני כשהיה מובארק, והשארתי את זה אחרי כשבא הסיסי. למה השארתי למחירה? למה השארתי? למה לא הקמתי את האף? السكوت ما بقاش نجاه، قولوا ناويين تحموا مين؟ هو خاين وانتهينا، والسؤال جيشنا فين؟ فنحن لسنا بخير لأننا وصلنا إلى التأخر وإلى الذل وإلى العار لأمة. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. والله غالب.